واجد محمد أمين الأم ل11 ولدا اتهمت 6 من أفراد الجيش العراقي باغتصابها وبتهديدها بالقتل إن هي تحدثت عن الأمر. جانا المداهمة سألوني عن الأشخاص، قلت لهم ما أعرفهم، قالوا لي شلون تعرفين؟ قلت لهم والله ما أعرف، قالوا لي والله لا تحكي ولا أنت تكذبين عني، قلت لهم والله ما أعرف وينهم، قالوا لي والله أنا ذبحت ونقتلت وادعي أطفالك بعد قبل ما نقتلك، قالوا لي، قلت لهم والله ما أعرفهم، 2 هم من أهل الأحرار و4 من الجيش، الضابط كان يصور معه والثاني 2 هم من أهل الأحرار و3 هم من الجيش، وهددوني بالقتل بيدهم حربة والسلاح، هددوني ودخلوني على البيت، والضابط كان يصور معه وقالوا لي إذا ما كنت تتعاونين ويانا وناخذ تصوير ونخلي على الشريط نوزعها ونفضحك لأنك تتعاونين ويانا. يعني اعتدوا بالاغتصاب؟ إيه.